ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. قالوا بل وجدنا آباءنا كذلك يفعلون. ما شاء الله. قال أفرأيتم ما كنتم تعبدون أنتم وآباؤكم الأقدمون. ما شاء الله. فإنهم عدو لي إلا رب العالمين. ما شاء الله. الذي خلقني فهو يهديني والذي هو يطعمني ويسقيني وإذا مرضت فهو يشفيني. ما شاء الله. والذي يميتني ثم يحيين. ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. قالوا بل وجدنا ما شاء الله. قال أفرأيتم ما كنتم تعبدون أنتم وآباؤكم بارك الله في عمرك. جميل جميل حسين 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 ما شاء الله. ما شاء الله. الله الله. ما شاء الله. ما شاء الله. ما شاء الله. ما شاء الله.
मुझे बुजुर्ग जगह पार الذي خلقني فهو يهدين ما شاء الله. الذي خلقني فهو يهديني والذي هو يطعمني ويسقيني وإذا مرضت فهو يشفيني والذي يميتني ثم يحيين ما شاء الله. والذي أطمع أن يغفر لي خطيئتي يوم الدين ما شاء الله. رب هب لي حكما رب هب لي حكما وألحقني بالصالحين ما شاء الله. واجعل لي لسان صدق في الآخرين واجعلني من ورثة جنة النعيم واغفر لأبي ما شاء الله. واغفر لأبي ما شاء الله. واغفر لأبي إنه كان من الضالين ما شاء الله. ولا تخزني يوم يبعثون يوم لا ينفع مال ولا بنون ولا تخزني يوم يبعثون يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم وأزلفت الجنة للمتقين وبرزت الجحيم للغاوين صدق الله العلي العظيم ما شاء الله.